انا جيت. السلام عليكم وتحية مني لكل متتبعين قناتي الجداد. انا بس عايزة اقول حاجة. انا متشكرة جدا ليكم، ومتشكرة كمان لخالد صديقي. هو كان انا كان عندي اصابة، وكنت شوية مهملة القناة، بس هو طبعا اخد باله منها، وهو ما غيرش مسارها، وانا مش قفلت القناة او اديتها لحد. هو بس كان بينزل فيديوهات عن ماتشات كورة او اهداف الكورة. فهتلاقوها طبعا عندكم في القناة تحت. ده لاني انا كنت مريضة، فما كنتش بعمل فيديوهات. متشكرة جدا جدا لكل اللي دخل سأل عليا. بشكر كل الناس اللي تابعوا قناتي وكانوا بيعلقوا وبيعملوا كومنتات جميلة، وتابعوني على الخاص وكلموني واطمنوا عليا، وانا بخير الحمد لله. كلنا عارفين الظروف الجديدة اللي جدت على العالم، الفيروس الجديد اللي انتشر وبينتشر بسرعة. عشان كده تم إغلاق أغلب الأماكن، المطاعم، المولات، المحلات الصغيرة، حاجات. دلوقتي بقينا نشتري من على الإنترنت كلنا طبعا، يعني معروف. فطبعا الخروج هيكون في جناين، ممكن جناين حوالين البيوت، ممكن جنينة مفتوحة، لأنه ده هو الأمان لأطفالنا ولينا. ف ربنا يسترها علينا كلنا ويرفع عننا البلاء والغمة. وهقول لكم انه مفيش حل ان احنا غير ان احنا نفضل في البيت، ان يعني نحاول ما نخرجش كتير، نحاول ما يكونش فيه احتكاكات كتير، لان الفيروس الجديد ده بينتشر بسرعة، غير الفيروس اللي هو القبل. عشان كده بنصح كل اصحابي، كل الناس اللي انا بعرفهم، واي حد عنده اطفال وحابب يخرج بيهم، يا ريت في الاماكن العامه، الجناين المفتوحه. ممكن لو لعبه صغيره زي درون مثلا، يعني يلعبوا بيها الاطفال، اللي هم طبعا سنهم كبير، يعني فوق ال 14 سنه او السبع او الثمان سنين، عادي يعني جدا. وطبعا الاطفال الصغيرين طبعا هيفرحوا جدا بالاماكن المفتوحه. بس علشان نكسر الملل، لانه كتير حصلت الفترة اللي فاتت دي جرائم كتير جدا جدا، بتضر بيها عائلات كاملة، يعني خصوصا هنا في ألمانيا، في هامبورج. بنسمع الفترة الأخيرة دي عن جرائم بتحصل كتير. طبعا ده بسبب الضغط النفسي، بسبب الظروف اللي بنمر بيها كلنا. طبيعي طبعا الإنسان بيحب الحرية، بيحب إنه يطلع، بيحب إنه ما يكونش مقيد. موضوع الماسك ده كمان، إنك لازم تكون ملتزم إنك لابس الماسك طول الوقت. طبعا شيء ممل جدا جدا. انا عن نفسي شخصيا مجربه ده. لما كنت بروح اشتري مع الولاد او حاجه زي كده، فكنت يعني بتخنق بسرعه منه. بضطر ان انا كل شويه اطلع من المكان اللي انا بشتري منه او بعمل حاجه شوبنج فيه، اخد شويه هوا وارجع تاني اكمل، وده طبعا ما بيفقد تركيز الواحد انه يشتري حاجه. عشان كده دايما كنا بنشتري من على الانترنت، وطبعا الحاجات طبعا بتيجي متاخره، وساعات بتيجي مش مظبوطه ولازم نرجعها. فكانت حاجة يعني مملة إلى حد ما. فربنا يرفع عنا الوباء. أخيرا بقول لكل أصحابي، ومتشكرة جدا جدا ليكم، كل اللي سأل عليا، كل الناس اللي طمنت عليا، ومتشكرة جدا لأصدقائي اللي وقفوا جنبي وساعدوني في إن القناة تفضل ثابتة. وبحبكم كلكم كلكم. طبعا بداية تجربتي مع الدرون يعني كنت شوية، يعني حاجة صعبة بالنسبة لي، حاجة جديدة. طبعا ابني اللي كان بيحركه وكده، فهسيبكم مع الاختبار ده بتاع الدرون. طبعا لسه مصورتش بيه حاجات كتير، يعني لسه هصور طبعا حاجات بيه كتير. بس هو دي كانت تجربة. روت روت بلاو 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 روت. Wieso hast du so eine große... Warte, sie anfangen jetzt zu fliegen. Nein? noch nicht? Geht weg jetzt. wieso هي ممكن تطلع في وشنا تدمرنا يعني؟ Ja. الإقلاع الأول والأخير عشان أنا حاسة إن هي هتروح مش هترجع. يلا يا حاجة درونة، عارف لو وقعت على البتاعة دي هتتخبط هتتكسر، خلاص انتهى أمرها. معاك قطع غيار انت طبعا. استنى. Soll ich? Ja, Soll ja, ich? mach. Ja.
العب. لو النبي مش في دماغي النبي متكسره. Nein, Natalie, wo bleibe dir? Natalie, دي لو خدتك هتطير بيك يا ماما. خلي جباك. ناتالي لو وقعت على راسك ناتالي فرحانة بيها. ناتالي خلاص لسي مبسوطة هي بيها. كيفك عشان هتطير فليكت يت. ناتالي بتجري ازاي؟ بالسلامة يا حاجة، بالسلامة. قول لها بالسلامة. خليها تيجي علينا بقى، خليها تيجي بالبطيء. ما ينفعش تجيبها بالبطيء، احب التصوير البطيء. هسيبها هي، مش هي فين ناتالي فين وهي فين. العب. انا عايزه اشوف تصويرها، نسيت والله. خلينا نشوف. يلا. من وين kannst du das Handy haben? لا انا ممكن افرق. Natalie, geh weg, bisschen. لا مش عايزه الهاند بتاعك، انا عايزه اصور من الهاند بتاعي اللي هي بتصوره دي. عشان الجو كمان بالليل خلي بالك ما تقعش على الحجاره، هتتكسر بجد. ده اخرك يما. هي بتطلع في الروح حاليا تقريبا، بتطلع في الروح. مش فاهمه ايه الحكمه من حجاره زي دي في عادي هولدس. مش فاهمه ايه مش فاهمه. اسمحنك ماشي. عايزه اوري الناس ده عياد الميلاد. الجو مرعب، في دخانة غريبة. Natalie, du darfst nicht direkt davor gehen, sonst kann ich sie nicht steuern. هي ما بتجيش جنبها. Hast du sie gemacht? Er hat ein Auto gefahren. Oh mein Gott, die schaffen es. يا سلام، انت يعني دي حركة يعني حلوة مبسوط بيها يعني. انا عايزة اشوف هي صورت ايه. طب بتخليها تبعد ايه؟ Alter. Ich kann nicht hier. طبعا هو عشان لسه اول مرة بيشغلها، اول مرة بيجربها، طبعا مش عارف يوصلها لحد فين. درون. انا هقعد على المرجحة شوية. أنا شوكن. طب خلي بالك عشان ممكن تكون. أنا شوكن. بصي انا هحط الواتساب بتاعتي. أنا شوكن. يا شوكرين يا ستي شوكرين. لا كل واحد يشوكل نفسه، ماليش انا شوكة لحد. يا الله انا صدقت قعدت على المرجحة. هتقوميني الدنيا Raketenstart. يعني انا كده اشتغل. Raketenstart bedeutet so ganz hoch. Ja. حاضر. Wieso? Warum? Guck. احنا لسه طالعين. Der war voll. يا لا انت ما كنتش عاملها فل اكيد. فل. حاضر ركيتن شتاك. ست شوكي الهانم. Das ist kein Raketenstart. والله يا بنتي خلاص Das ist الصحة kein راحت. Raketenstart. طبعا كلنا شفنا ازاي كانت ناتالي مبسوطة والاولاد مبسوطين بالدرون. حاجة كده بتفرح الولاد وخلاص في المواقف اللي احنا عايشين فيها دي. وربنا ان شاء الله يفرح الجميع، وربنا يزيح عننا الغمة. واتمنى تكونوا استمتعتوا معايا بالفيديو. السلام عليكم.